هو ده اللوكيشن؟ خد يا باشا، انا هجيب لك اللوكيشن اهو. بص يا باشا، ده اللوكيشن اللي مبعوت لي. طب يا جدعان المكان اللوكيشن اهو. تمام، خد تليفوني روح بيه وارجع. تمام ماشي. بقول لك بقى يا ريس، انا رايح اجيب العربيه من اللوكيشن ده. ربنا معاك. بص لو في اي حاجه حصلت اديك انا رن على رقم ابو عز. تمام ماشي. يلا ماشي يا ريس. طب يا جدعان المفروض ان انا واثق في عمر شاور، وعشان كده جيت لاخويا الكبير اسطوره اليوتيوب رقم 1 في حبيبي يا ريس، لو حصل اي حاجه هديك رنه، خليك بس انت جنب ابو عز. طب يا جدعان هنصعد الامور وهنكلم ابو عز. وبص اهم حاجه يا جدعان اعملوا لايك للفيديو ده واشتركوا في القناه. دلوقتي يا جدعان رايح اللوكيشن. السلام عليكم وبدايه فيديو جديد. طبعا يا جدعان انا عايزكم تركزوا معانا كويس جدا في الفيديو بتاع النهارده. يا جدعان المفروض ان الكابتن حسن لحد النهارده لسه مخطوف ومش عارفين نرجعه، وخلاص يا جدعان فاضل 7 ايام على رمضان، وما ينفعش ان هو يعني ندخل رمضان وهو لسه مخطوف. طبعا يا جدعان احنا هنحاول. حلقنا زينه رمضان اهو زي ما انتم شايفين، ورمضان كريم عليكم وينعاد عليكم الايام بخير وكل سنه وانتم طيبين. وانتظروا فيديو تعليق الزينه على قناه بيسو توينز، على قناتنا الثانيه هتلاقوها موجوده تحت في الديسكربشن. لو انتم مش مشتركين فيها برضه اعملوا سبسكرايب هناك، عشان برضه بينزل فيديوهات هنا مختلفه وهنا فيديوهات مختلفه. احنا في الفيديو بتاع النهارده عرفنا مكان الكابتن حسن، وهنبدا على اللوكيشن اللي جاي. وامسك العصابه منهم. يا عم انت ايه اللي خلاك تجيب الواد ده؟ طبعا يا جدعان المفروض ان هو لسه مخطوف وفاضل 7 ايام على رمضان، فاحنا مش هينفع يدخل رمضان والكابتن حسن يكون لسه مخطوف. علي كالوشة علي كالوشة بيعيط عشان ايه؟ كابتن حسن. اتفضل. باذن الله ترجع. فطبعا يا جدعان المفروض ان احنا برضو رحنا لعمر شاور. اتقل يا عم. يا جدعان المفروض ان احنا رحنا لعمر شاور وسالناه على مكان الكابتن حسن، فطبعا يا جدعان برضو المفروض ان احنا رحنا لشاور وشاور قال لنا مكان اللوكيشن. فدلوقتي برضو شوفوا اما احنا رحنا لشاور. هو ده اللوكيشن؟ خد يا باشا، انا هجيب لك اللوكيشن اهو. بص يا باشا، ده اللوكيشن اللي مبعوت لي. طبعا يا جدعان المكان اللوكيشن اهو. تمام. خد تليفوني روح بيه وارجع. تمام ماشي. ربنا معاك. بص لو في اي حاجه حصلت اديك انا رن على رقم ابو عز. تمام ماشي. يلا ماشي يا ريس. طبعا يا جدعان المفروض ان انا واثق في عمر شاور، وعشان كده جيت لاخويا الكبير اسطوره اليوتيوب رقم 1 في حبيبي يا ريس، لو حصل اي حاجه هديك رنه، خليك بس انت جنب ابو عز. طبعا يا جدعان هنصعد الامور وهنكلم ابو عز. وبص اهم حاجه يا جدعان اعملوا لايك للفيديو ده واشتركوا في القناه. دلوقتي يا جدعان رايح اللوكيشن. طبعا يا جدعان المفروض زي ما انتم شفتوا كده، المفروض ان احنا عمر شاور قال لنا على مكان اللوكيشن بتاع الكابتن حسن. فطبعا يا جدعان المفروض ان انا هروح انا وعلي كالوشة ومحمد اخويا. بصوا يا جدعان تعالى كده يا عم. انت زعلان؟ بصوا والله بنعيط يا جدعان. انت زعلان؟ وانا زعلان. باذن الله ما تهزروش بقى يا جدعان. وعايز الناس كلها اللي بتتفرج تدعي للكابتن حسن ان هو يرجع بالف سلامه، لان احنا يا كابتن حسن احنا في ظهرك لاخر ثانيه، وهنخطف الفنان اللي خطف. هو ده السلاح؟ سلاح حلو كلهم كده على طول العصابه. طبعا يا جدعان المفروض ان احنا هنروح وباذن الله نحاول نرجعه. هنطلع على اللوكيشن اللي شاور بعته. معايا على اللوكيشن اللي عمر شاور بعته عشان نروح نجيب حسن وحسين. قدام يا ابني ورايا انت وهو عشان انا هقتله. انت هتمد ايدك ولا ايه؟ احنا سيبنا سخنين عشان هنقتل العصابه اللي خطفان دلوقتي. بص تعالى كده عايزين نعمل خير. تعالوا بقى كده. انت هتقف على البابا اللي على الشمال. اللي يقول الخير انت اللي هتقف على البابا على الشمال، انا هطلع كده هلاقي واحد ورا البواب، انت تضربه وانا قوم جاي داخل من وراك قاتل اللي ورا الباب التاني، عارفه؟ بص كده يا ابني. هات الكاميرا الناحيه دي عشان ده دي العصابه. مثلا نفترض ان دي العصابه. ماشي. هتلاقي واحد واقف فوق السطح، تقوم جاي انت مطلع القناص نشر على طول عشان ده اول لما هنطلع هيقتلنا. يلا بينا. يلا بينا. انت متاكد من الخطه دي؟ ايوه متاكد. متاكد؟ انت الواد ده هيغرقنا والله. والله يا جدعان انا مش قلقان غير من الواد ده، يقعد يضحك وبيقعد يهزر واحنا مش عايزين هزار، عشان باذن الله. ولا علي تقدر تشيل النخله اللي هناك دي؟
يا عم احنا هنشيل النخله. فاكر فيلم عنتر ده من شديد كده بنفوز على العصابه؟ والله يا جدعان مش عارف ولا اروح انا. انت ايه اللي خلاك تجيب الواد ده يا جدعان؟ بص جايب لنا عيل معتوه والله العظيم والله العظيم يا جدعان. الناس دي عندها سوبر ماركت، انصحكم اي حد بيشوف الفيديو ما يروحش يشتري حاجه من عندهم لان حاجاتهم مضروبه. وايه تاني؟ لا انت المفروض عيب كده. خلاص روح اشتري من عندهم. اعمل دعايه لنفسك، تعالى اعمل دعايه. عندنا محل سوبر ماركت في جميع انواع اللحوم. قول لنا بتبيعوا ايه؟ بنبيع جميع انواع الحاجات في جميع انواع المحلات. وعندنا فرعين 2. فرع في شوبر. وعندهم عربيتين. عندنا الحمد لله صاحب الاملاك دي معلم اشرف اكسدام. خلينا نركز في الخطه اللي احنا رايحين. احنا رايحين في امشوا الخطة قدامنا، بقى. امشوا هي قدامنا. فين العربية؟ دي أول عربية للعصابة. هات ابن العربية عشان إيه؟ نبقى عارفين كده. يا عم مش تبع العصابه. أمال إيه يا ابني؟ دي مش تبع العصابه. فاضل قد على اللوكيشن. فاضل قد إيه؟ بص يا ابني على اللوكيشن. فاضل حوالي بس احنا تقريبا قربنا. انا اخر مره يا جدعان لان انا بصور بالتليفون. بص الكلام اول ما شافت علي جريت ازاي كده انا مضطر خوفه. يلا ورايا بقى. إحنا كده طلعنا من الخطة في ورايا. كل واحد معاه القناص. أنت اللي هتقف انا بالقناص. سقعان مش هعرف اعمل حاجه. لا احنا دلوقتي احنا في خطة عايزين نجيب حسن وحسين. أنت تقف بص. يا ابن الحسن باذن الله والله العظيم احنا ما هنسكت غير اما الكابتن حسن. أنت هتقف على الشمال تنشل على اللي فوق الصوت. وأنا وبيسو هنخش من البوابة عشان هم هيهجموا حاجه علينا. اتعلمتها من شباب الحد شيبي. ما بحبش الكلام كتير. ماشي يا افعل باشا. ابقى رد الفعل ولا والله يا جدعان هو ده اللي هيغرقنا النهارده. والله يا عم ايدك بقى، انا مش بهزر عشان حسن مخطوف. انا زهقان دلوقتي. يا ابني انت جايب لي عيل محفوظ تقول لي عيل جامد وهيعرف يضرب هيعمل. ده منظر واحد يضرب. يا عم ما يجركش، هو رفيع بس بيضرب. ده منظر. بقول لك انا رفيع بس بحل. ده بص يا شيخ حتى عبد. طبعا يا جدعان شوفوا هات كده عليه لقطه سينماتيكيه كده. طب يا جدعان المفروض ان احنا خلاص وصلنا عند اللوكيشن اللي عمر شاور بعته لنا. المفروض يا جدعان ان اللوكيشن خلاص جايب لنا دقيقه يعني تقريبا عند العمود اللي هناك. يا عم انا خايف والله. انا زعلان. انا مش هيفكك يا عم من الهلس ده كله. ان احنا هنعملها في العصابه اللي خاطفه حسين. حسن يا ابني. حسن ولا طب يا جدعان احنا دخلنا على الجد انا دلوقتي. مش مرحله مركز عشان انا دلوقتي تعبان. عدي يا ابني من على ده المعديه بتاعت البحر بتاعنا. جاب لنا هنا بالله عليكم يا جماعه لازم واحد يطلع كده عشان ولا بيسوق الواد ده لازم يترمي في الميه. يا اسطى تعالوا. اقول ايه دلوقتي يا جماعه؟ انتظروا بقى. احنا دخلنا على الجد. يلا ركز. سامعين يا ابن الصوت ده؟ انتوا سامعين يا الصوت ده؟ يا عم انت يا عم وطي صوتك. الله. ترى يا جدعان المفروض ان اللوكيشن جايب لنا البيت المهجور اللي هناك ده. رايح فين يا ابني؟ مفيش حد. لا هيقع الملوث. والله يا جماعه لو وقع وانت بتعمل الترعه يا ابني. انت عبيس. مفيش قدامنا اهو. فهم في القطاع ده في الشمال على طول. احنا لازم نسيستم. انا قلت لكم يا جدعان انا مش عارف ايه اللي خلاني جبت الواد. يا ابني وطي سكر يا ابني. احنا قربنا من البيت. والله العظيم انا قلبي ممطوعني ان انا اخش. انا خايف اقعد. انت اللي معاك الرشاش. يلا اول شفت لما واحد. تقف هتقف عند العمود تقمص عليه. شفت واحد حد بيبص من الشباك ده. يالا حد بيبص. يالا زمان طلعوا من الصوت. بس استنى تعالى اوعى كده. انت بتقول شفت واحد. شفت حاطين الرشاش فوقه. شايفه؟ شايف الرشاش؟ فين الرشاش ده؟ اهو يا اسطى. وانت فكر نفسك فيلم اجنبي. يالا وانت بتعمل عينك بتعمل زون. ايوه يا عم انا مش هعمل. يلا بس والله خليها في الخطه اللي احنا فيها. ولا ايه ده؟ يالا حاجه شايفها؟ بص الكلاب بتاعته. يا عم مفيش خوف طول ما انا معاكم. جمدوا يا قلبكم. جدعان بالله عليكم ادعوا لنا ان احنا نلاقي الكابتن حسن يا جدعان. واعملوا لايك للفيديو ده بحيث ان هو ينتشر. واعملوا سبسكرايب في القناه وفعلوا زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو جديد
يجي لكم اشعار يا جدعان بالله عليكم ادعوا لنا ان احنا نلاقي الكابتن حسن قبل رمضان. بقول لكم ايه، انا سامع صوت الكابتن حسن، يالا سامع صوت الكابتن حسن. هو كل ده يا جدعان، كل ده عشان نزل اغنيتين وطلعوا ترند. انا مش فاهم انا ايه يا جدعان ده. لا ده احنا كل ما بنقرب من البيت سامعين الاصوات غريبه قوي. ما الشيش معاك اهم حاجه يا بيسو. انت بتحط ايه يعني؟ كده وكده انت يا ابني ما بصوا يا جدعان دي كان مغص بتاعي يا عم خلاص هنتخطف يا اسطى والله. خلاص يا والله جماعة. هنتخطف. بس احنا قربنا. بص العربية الشباك ده بتاعتكم. مفتوح، الشباك ده المرة اللي فاتت كان مقفول. المرة اللي فاتت بصوا يا جدعان المكان اصلا في حتة روح يا جدعان ترعة. ولا صوت الكابتن حسن والله العظيم يا جدعان، والله صوت الكابتن حسن. كابتن حسن كابتن مين يا ابني ما تهزرش يا جدعان. مش عارف اعمل ايه دلوقتي. خلاص والله انا زعلان يا كابتن حسن كابتن حسن يا كابتن حسن يدهن من هناك. والله طلع بالسلاح